ما عرفتش واش غادي نعيشو كاملين في المغرب اللي حلمنا به. محال. واحد الراجل اللي كيجمع لينا الزبل ديالنا كنسميوه زبالو، ما حد الشباب بحال شي بوكيه د الورد بلا خدمة كيدبال. ما عرفتش واش غادي نزيدو للقدام مع هاد الاعلام اللي كيكلخ فينا بثقافة الهوت بيرد وسينا. ما عرفتش شكون اللي ضعف فينا، شكون اللي ضعف المغرب. ما عرفتش علاش كيعطيونا الثمن ديال الخبزة بالحساب. واش باش ما نشريوش كتاب؟ واش باش ما نعرفوش شنو كيطرا في البرلمان وفي مجلس النواب؟ 22 مليار في terrain مازال في حلقة بحال التراب. 22 مليار باش نشريو كراطه وبونجا وسطال ديال الصباغه. صافي برك علي. انا ما بقيتش باغا نهضر على المغرب، ما بقيتش باغا نهضر على الشتا اللي دات خوتي في الجنوب وورزازات، هذوك اللي هزوهم في الكاميوات ديال النفايات ديال البلديه. شوف، ما تكذبش عليا، ما ديرش ليا القوق، ما تهضرش على l'infrastructure وما تقولش ليا هادشي جاي من الفوق. ما تهضرش ليا على التعليم، حيت في العروبية الدراري في الخامس مازالين كيقراو في حرف الميم، وفي الليسيات الاستاذة تقدر دير certificat médical فيها شهر ب20 درهم. ما تهضرش ليا على الزهر، عطيني غير شي شوية ديال الحجر وعطيني جباد باش نتيري في العينين ديال كاع الحساد. زيدني شوية ديال الحجر باش نزيد نسعر ونخرج للزنقه ونغوت ونقول المغرب احسن بلاد. ما تسلمش على 2014 وما تفرحش حيت دخلات 2015، حتى حاجة ما غتزاد. الشعب المغربي كله طاج. علاش شوية كتلقى راسك في فيسبوك كتضحك على الارنبات وداك الشيء؟ حيت ما عندكش فين غتمشي. الا بغيتي تعرف القيمة ديالك كمواطن سير للمقاطعه. باش تطبع ورقة وحده خاصك تبقى تتساين شحال من ساعه، ولكن عمر يقضي لك الغرض. حتى فوقاش غيبقى فينا هذا المرض وكنقولوا علاش الاجرام غادي كيتزاد؟ علاش مراهق جنبو 14 كل شهر كيزيد في la dose؟ كيبان لي بلي المجتمع ديالنا ولا عنده l'arthrose. يمكن بالك غير كنخربق في هذا ال slam، ولكن بغيت غير نقول بلي راه حنا بنادم، راه عندنا عقل ماشي الرخام. السلام.